عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا متابعينا من كل مكان بفيديو جديد. هنفرز باذن الله النهارده الموز. في الاول انا عايزه اوريكم الموز بيبقى نوعين، في موز بلدي اللي هو بيبقى حجمه صغير بالشكل ده، وفي موز مستورد. المستورد اللي هو بيبقى حجمه كبير، ده بيبقى سعره اغلى شويه من الموز البلدي. هوريك الاول ازاي نقعده فتره طويله خارج التلاجة او خارج الفريزر، ما يبصش او يسود منك. بتخليه طبعا زي ما هو كده، وبنيجي هنا عند العنق بتاعه بنلفه يا اما بورق استرتش اللي هو بتاع حافظ الطعام او الورق السلوفان اهو بالشكل ده كده. انا لفيت العنق بتاعه هو كده باذن الله يقعد معاكي فتره طويله وما يسمرش منك او يبوظ لو هسيبه بره الفريزر. طب انا بقى عايزه افرزه واعينه مده طويله جدا واعينه في الفريزر. لو هحطه بقى في الفريزر في طريقتين، اما ان انا هجيب الموزه واقشرها وبعد كده بجيب الورق الاسترتش ده اللي هو بتاع الطعام وبلف صابع الموز فيه بعد ما اتقشر وبقفل عليه كويس جدا بحيث مفيش اي هوا يدخله. بالشكل ده بعمل كل موزه لوحدها على حده والفها في ورق الاسترتش وبعد كده ببدا احطه في الكيس اللي انا هخزن فيه. او الطريقه التانية ان انا بجيب الكيس بتاعي اللي انا هخزن فيه او العلبه وبحط الموزه بقشرتها ما بقشرهاش، بحط بقى على قد الكميه اللي انت هتخزنيها في كل كيس وعلى قد الاستخدام، وبخرج منه الهواء كويس وبربطه. بعد كده بحطهم في الاكياس وبقفل عليهم بالشكل ده واحطهم في الفريزر. طبعا ما تخافوش هو مش هيسود من جوه، القشره فقط هي اللي هتسمر معايا، ولكن الموزه نفسها هتفضل زي ما هي، هتحتفظ بلونها لان الجلده بتاعتها بتحميها. فانت اللي يريحك، عايز تعملي بالطريقه دي هتقعد معاكي، عايز تعملي بالطريقه دي ان انت تعملي كل واحد على حده، يعني تغلفي كل واحد بالورق الاسترتش وبعد كده تحطيه بقى في كيس على بعض وتقفلي عليه كويس. عايز تعملي بالطريقه دي اعمليها، عايز تعملي بالطريقه دي اللي يريحك. يبقى احنا كده قلنا لكم على الطريقه اللي هي تقعد بره التلاجة مده اطول، ان انت تلفي الراس بتاعته او العنقود بتاعه بورق استرتش او ورق الفويل، او ان انت تحتفظي بيه بالفريزر بالشكل ده. طبعا احنا عارفين بنحتاج في الوصفات كتير موز، واحيانا طبعا ما بيكونش موجود لان عارفين الموز روحه قصيره شويه فما بيقعدش كتير في البيت. عايزه مثلا وصفه تخرجي منه بعوزه في العصير بتخرجيه، تعملي عصير باللبن، في اي حاجه بتخرجي وتستخدميه منه. يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم واكون افدتكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، واستنونا في باقي التفريزات، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يطول الطريق ويمضي الصديق ولا شيء يبقى كحسن العمل.